تنقول لكم ردوا بالكم، البيع والشراء فيه تحرميات. لا ربح معايا ولكن ما ديريش توب، بيع وشري معايا وربح اللي بغيتي في المتر، ولكن ما ديرياش الامطار ديالي. وشهد الله عليا اذا زدت لكم شي كلمة ما تسمحوش لي. يعني السيدة اللي تنتواصل معها يومنا هذا مازال ما شفتهاش، كنتعامل كنتكلم معها هاتفيا فقط. واكثر من هذا مسكينه الثقة الكاملة تقول خويا خالد هذيك الفيلا ديالك سالي من تحت دوز من فوق وتكلف وصور ودير اللي بغيتي. خالد من 1983 هو في الميدان التجاري، ملي كانت في عمري اكثر من 12 عام انا في التجارة. من التسعينات كنت في اكبر شركات اللي خدمت معاهم الله يحفظهم كلهم، الكتانيين لا داعي الاسم ديالهم الله يرحمهم، ولاد بن موسى الله يحفظهم الله يجازيهم بخير، الناس ونعمه الناس والرجوله. واليومين هذا تنتعاملوا معاهم. اليوم جينا لهم زواقه جديدة ديال الشاي لاول مرة، اول مرة حصريا في هذا الفيديو. في هذا الفيديو الناس اللي كتسول على المقاسات ها هو عطاكم بال exact. 12.96 من القنت للقنت، بلا ما ندويو على les cadeaux، بلا ما ندويو على هادشي. الحمد لله حنا راك تعرفوا خالد ما تيبخلش عليكم، ما عمري غنبخل عليكم، وديما غنجيلكم الجديد، حيت ملي تنقصوا لكم الثمن كونوا على يقين تيزيد لكم في الامطار. وانتوما الناس اللي تيبغيو يجيو يشريو ما تيعرفوش هادشي. ملي تيحيد لكم ثمن المتر مثلا صالون 30 متر ويحسبوا لكم غير ب 35 متر مثلا بسيط، تيزيد لكم 5 المتر، و5 المتر ضربتيها في 300 درهم تتساوي 1500 درهم. هو زاد عليك بلا ما عرفش. بلا ما عرفت. هذا c'est du chêne، chêne massif. واجي تشوف معايا même teinté ما مصبوغ. هذاك naturel. هذا le ramage ديالو كي تتشوفوا بحال هكذا مخدوم ب la machine CNC. السلام عليكم، خالد كما العادة ديما متواجد معكم في أي وقت في أي مكان في أي زمان. شحال في الساعة خويا إلياس؟ يشوف. وحنا مازال برشيد درنا لهم live وشافوه. الساعة تسير 2:15، والحمد لله كنتواجدوا عند الحريزيين ومن لا يعرفهم، دار الكرم، دار الجود. باش تعرفوا واحد القضية اللي خصني نوصلها لكم بكل وضوح وكل شرف ليا، بأن الناس خالد شخصيا تيتكلم معكم بتواضع، راه ما تيجيش هادشي من فراغ اللي غتشوفوا كله في هذا الفيديو. الحمد لله، اللهم لك الحمد، حنا والوليدات ديالنا كل واحد باسمه، من الصغير حتى الكبير، من هذاك اللي تيهز حتى لخويا الياس، حتى معكم خالد اللي واقف تيتواجد معكم. الله يحفظنا جميعا، امين، والله يوفقنا للخير. كما قلت لكم تتواجدوا عند حريزيين ولا يعرفون، وغتشوفوا في الشاشة كي كانت هذا ال concept. هذا باش تعرفوا c'est un sous-sol ديال الفيلا، ما هو premier étage، ما هو deuxième étage، réception، sous-sol. شكون اللي جابها؟ المتتبعين ديال خالد، الجالية مقيمة بديار امريكا خويا الياس. انت عارف هادشي اللي كيتواجدوا عندنا بكثاره قطر. اذا كما تيقول لكم خالد ما جاش هادشي من فراغ. خلي الناس يدويو، اي واحد في شي ميدان في اي تجارة او اي حرفه. ولا بدا تيوقع عليه شوية ديال الغير وشوية ديال حيت كتجي في التوجيه. التوجيه. صافي، انت اللي هادشي اللي عطا الله هو. اذا حنا ما تنواخذوا حتى شي واحد. اخر فيديو درت مؤخرا ديال 48 ساعه، كونوا على يقين دارت ضجه كبيره، واخا سبونا فيها الناس، واخا الحريفيه. ما كاينش مشكل، حنا راه الاشاره، لا الانتقادات ولا بد منهم. ولكن ديروا في بالكم واحد القضية اللي خصكم تعرفوا بان خالد ما تقطع حتى كلمه. لا. خويا الياس. صافي، كون عام. بان خالد ما معصومش من الخطا، اي حرايفي في الدنيا ولا بدا تيخطا، ولكن لو حبذ الله تصوبوا او تصلحوا يديكم شوية باش ال client بصفة عامة يخلي داك الثقة ديالو، داك المعاملة الطيبه، وداك باش يفرح وباش يشوف هادشي اللي غنوريكم اليوم حاليا. وقيلا تنظن بارك علينا ما نحلو من الخديه ونوريو الناس. لا، صافي. حنا داك المقتطف اللي درنا باش نوريكم راه هو لابد كاين شوية ديال التحرميات في الخدمه. وانا في هذا الفيديو في الاخر ديالو غنتكلم لكم باش نزيد ندير لكم الصبر واش عارفوا هادشي مزيان. خويا الياس تيضحك، راه ما غنساكمش. عرفتي علاش ما غنساكمش؟ حيت كون ما نتوما المتتبعين ديالي تتبغيوني وتتوصلوا وتتجيو عندي وشرف ليا كما تنقول لكم بكل احترام وتقدير، كون ما الحريفيه ضد معايا. ولكن ما كاينش مشكل، كل واحد الله يرزقهم من بابه الواسع، الله يشوف، الله يحفظهم. اي واحد تيجي يخدم في هذا المجال الله يسهل عليه، وكل واحد ربي تيرزقه من حيث لا تحتسب. وفرقنا بعضكم على بعض بالرزق. كل واحد الله يسهل عليه، وهذا ميدان التجارة. حنا تنقولوا اللي عندنا وانتم قولوا اللي عندكم، لو حبذ الله تكونوا احسن منا. حتى انا كاين شركات احسن مني، يعني بكل تواضع. خالد راه ما يمكنش بوحدو كما تيقول في جميع الفيديوهات، ما كاينش انا بوحدي، عطا الله المعلميه وعندي ما احسن مني تيصاوب. اللي بغاني تيعيط لخالد بكل شرف وبكل اطمئنان وداك الثقة والمعاملة والكلمة قبل من الفلوس. اللي بغى شي واحد يا ربي وفقكم الخير. وأهلا نشوفوا معاهم. يا بسم الله. la réception ولا هاد le sous-sol. يعني قبل ما ندويو على لا، بلا ما ندويو، قبل ما ندويو على ندوزو باش يعرفوا يا بسم الله. هاد la réception وهاد التوقيت اللي درنا حاليا منين ليفرينا لحد الساعه، باش تعرفوا concept فيها 5 الصالونات plus salle à manger، ما شاء الله. la couleur اللي تيحماق عليها خالد ديما ولكن بنكهه خاصه، نكهة exceptionnelle. كل وحده عطيتها اهميه، كل وحده عطيتها رونق، وحده ما تتشبه الاخرى. اجي معايا خويا الياس. يا بسم الله. اول حاجة غنبدا معاكم هو العود. ديما تنتكلموا على العود، والعود يوم يسبونا. تا هما. هما 5 الساعات. اش داك لاتي. المهم حنايا تنتعلموا ومازال لكن الحمد لله. اليوم جينا لهم زواقه جديدة ديال الشام. لاول مرة. اول مرة حصريا في هذا الفيديو. في هذا الفيديو. درنا جوج زواقات جداد كاينين في la couleur chêne وكاينه في la couleur noyer. اليوم هاد la couleur chêne درناها باش يعرفوا الناس علاش درنا هاد la réception شوية مقسومة على بعض الاجزاء. الجزء الاول قرب معايا خويا الياس. بسم الله. باش يعرفوا الناس هادو les boules درناهم باش يفهموا الناس. عاودوا لي الخاتم باش نقادو نصوبوا بلاتي الخاتم السحري. هادو les boules اللي درناهم باش تعرفوا c'est pas de l'hêtre massif، هذا c'est du chêne، chêne massif. واجي تشوف معايا même teinté ما مصبوغ. هذاك naturel. هذا le ramage ديالو كي تتشوفوا بحال هكذا مخدوم ب la machine CNC. واليوم درنا ما درناش دجاجه، le latté، ال plateau الفوقاني c'est du latté ما فيهش دجاجه. علاش؟ حيت هاد مانيا من الدار طلبوا مني ما يكونش دجاج على حساب الوليدات. الوليدات الصغار. الله يحسن العوان. في نفس الوقت درنا حتى ال cendrier la même chose باش يعرفوا الناس، حتى هي مخدومة نفس الخدمة les boules، وتبارك الله ما شاء الله. باش نقول لكم، يعني ما شاء الله. قدرني فرحه في هاد la réception، ودرنا الصدى ديال الفيرزاتشي اللي تتعرفوا، اللي اللي تبارك الله اللي تبعونا ملايين بزاف، ولا تا هو عليه الله الضجه. يسهل عليهم، الله يوفقهم للخير. حنا تنبيعوا راسنا وتعرفونا الناس، ماشي التوب، هو شخصيتنا، هو المعاملة الطيبة اللي تنتعاملوا بها الناس، وكل واحد الله يوفقه للخير. غنخلي خويا الياس غيدير ليا واحد اطاله على هاد l'aile، ومن بعد ندوزو l'aile الثاني، ومن بعد ندوزو la réception. يا بسم الله. هانا خويا الياس، تفضل. اجاك اخويا الياس هادشي. خليو دائما الراي خلي رأي للمتتبعين. المتتبعين. الحمد لله. اجي تشوفوا عندي ال couloir يا بسم اللي بدلت le look ديالها باش يعرفوا الناس، درتها يعني هي réseau. اللي تيقولوا داك الكلمة ولا داك le mot، المصطلح اللي تيدويو فيه réseau، réseau. ولكن بنوكا واحدة اخرى درتهم massif. هذا c'est du chêne massif، c'est pas de placage، وفي نفس الوقت درنا les boules هنا باش يجي يعني في le même concept. حاول ما امكن اخويا الياس ندقق. وصلهم ودقق لهم هادشي. الله يكثر خيرك، باش حتى الناس اذا سولوا يعرفوا علاش يسولوا. اجي تشوف معايا يا la بسم deuxième concept تابعه même tendance في la couleur vert eau، بنوكه واحدة يعني اخرى. ولكن ماشي نفس الزواق. لا، خارجه، درنا le bois مبدل. قرب عندي اخويا الياس. هادوك درنا فيهم les boules، les tables carrées، وهادو درناهم سداسيين، ولكن زواقه واحدة اخرى. وقيله شوية خالد بدا تيتفنن شويه. لا لا، هادشي زايد شويه. زايد شويه، زايد. قول لهم يمشيو ينقلوا هو عاوتاني. بصحتهم، الله يسخر لهم. والطبيله، اجي تشوف الطبيله كي دايرة. يا بسم الله. حتى هي سداسيه ماشي متمله. صورها له مزيان اخويا الياس باش يشوفوا الناس الجمالية ديالها، واخا تنتكلم خلف الشاشه. شوف شوف. وفي نفس الوقت هاد ال concept درتها في ثلاثة ديال الاشكال. شنو هي ثلاثة الاشكال؟ درنا توب en brocart matelassé quatre jacquards اللي تيسولوا عليه الناس، ما عنديش منه بزاف. درناه خدمتو matelassé، انا شخصيا خدمتو matelassé، راك عارفين كاين des machines اللي تيصاوبوا ال matelassé. وفي نفس الوقت درنا الجاكار ديالو او الكمخه ديالو او البروكار، سميوه كما بغيتيو باش يعرفوا ما كاين ماشي بلدي، ولكن عطاه واحد النكهة واحدة اخرى. وفي الفرماجه خدمنا concept ثالثه، درنا فيها، قرب عندي اخويا الياس، الصاري اللي وقعت عليه تا هو جا وما بقاش، الصاري في ال vert eau. يعني خدمنا trois concepts في نفس الصالون، في نفس الشكل، في نفس نوكا كما تتشوف، تبارك الله ما شاء الله. وفي الفرماجات درنا ال velours في la feuille d'or، يعني concept شوية مختلفة على les concepts اللي كنت ندير. يعني انت تعمدتي دير اللون ديال ال vert eau لتحت. اه، يعني علاش؟ باش يعطي واحد رونق جميل، وفي نفس الوقت مع هذه كما تيقولوا la cave او ال sous-sol. تعرفوا le sous-sol ديال اللي حنا مغاربة ما تيكونش مفرش هكذا، ال sous-sol تيكونوا الناس باش يرتاحوا في داكشي. هادو مالين الدار بغاو ال sous-sol comme réception principale، يعني في عندهم استقبال الناس الحريزيين تبارك الله، تيجيو عندهم الناس كثار، اذا بغاو هادشي حتى هما باش يكون في نقاط واحدة اخرى. حاول اخويا الياس بعد وريهم هذه المساحه، ما يزيد على 12 متر فاصلة 96 سنتيم من القنت حتى القنت. بالضبط، يلا. كلها باش يعرفوها. الناس اللي كتسول على المقاسات، ها هو عطاكم بال exact. 12.96 من القنت حتى القنت باش يعرفوها. من القنت حتى القنت. ما خليش حرف واحد، فقط خليت واحد كذا 40 ولا 50 سنتيم باش تبان بين الفرق بين صالون وصالون. شتك سبقتيني مشيتي ليها عاوتاني. عرفتي امتى عليا غير نوريهم الصالون. ياك. توريهم هاد النكهه، هاد الجماليه. وريهم. ياك، تتمة la réception. يا بيس. باش يعرفوها. اجي عندي اخويا الياس وشوف لي هاد salle à manger حتى هي في الغابه. ديرها. شوف مع هاد ما شاء الميتي ما شاء المحبوب عند خالد مع le wave حتى هو في الفاقو وصوريهم. ما شاء انا بغيتك تاخذ مقتطف او وقت باش توريهم هاد المكان، وريهم من هنا وصل حتى لتحت وقول لهم كي داير. يا بيس. علاش تنقول لك هادشي اخويا الياس؟ انت تتصور وانا تنتكلم باش يعرفوا الناس. الحمد لله كما تعمقنا في هادشي كما ال client تيبقى حتى هو فرحان وتيعجبو الحال وتيشوف. يعني الحمد لله من حسن الى احسن او من احسن الى حسن. اللهم لك الحمد يا ربي، وفقنا امين. الخير جميعا. باش تعرفوا خالد ما تيخفي عليكم حتى شي حاجة وما تيخبي عليكم حتى شي حاجه، ومن قلبه الخالص تيخدم معكم. وهاد الناس اللي تيتكلموا شهدوا الله عليا، اذا زدت عليكم شي كلمة ما تسمحوش ليا. يعني السيدة اللي تنتواصل معها اليومنا هذا مازال ما شفتهاش، تنتكلم معها هاتفيا فقط. واكثر من هذا، مسكينه الثقة الكاملة تتقول خويا خالد هذيك الفيلا ديالك سالي من التحت دوز للفوق وتكلف وصوب ودير اللي بغيتي. داك الشيء تتقل لي كتافي بجوج. علاش نعطيكم هاد تبارك الله المناظر او هاد الصالونات او هاد؟ هاد la salle à manger ما شاء الله. تجلس فيها بلا ما ندويو على les cadeaux، بلا ما ندويو على هادشي. الحمد لله حنا راك تعرفوا خالد ما تيبخلش عليكم وما عمري غنبخل عليكم، وديما غنجي لكم الجديد وديما غنزيدكم ان شاء الله جمالية احسن الى احسن ان شاء الحمد الله. لله ان شاء الله الله. يوفقنا الخير. وهذا المنويتي تبارك الله وهاد la table de chêne ما شاء الله. يعني يا ربي حفظ المعلميه ديالنا وحفظ المعلميه جميعا اللي في المغرب، اللي تيتقنوا العمل واللي تيديروا الجدية في الحرفه. بلا ما نجلس نقول لكم شوية واش HR او 33 او ABS ولا هادشي، اللي بغى شي حاجة راه تيصوبها، واللي بغى الضمير ديالو ما يوبخوش راه تيصوب شي حاجة في المستوى. غنخلي خويا الياس، بغيتو يعطيني هاد les quatre salons، salle à manger مع les menuiseries مع les deux salons marocains، ياخد وقته. ومن بعد قبل ما نكمل لكم هاد الفيديو غناخد واحد المقتطف اللي انا مأكد اذا قلت لكم غتعرفوا خالد والمتتبعين ديالو علاش متابعيني وعلاش واقع ضغط على هادشي، surtout على الاجوبة اللي تنعزل. ولكن انا لكم بالمرصاد. تفضل اخويا الياس. يا بسم الله. صورت اخويا الياس وريتهم. وريناهم les quatre concepts. عافاك وريهم لهم. شافوهم. وريهم يشوفوا كيفاش هادشي داير. الله يسخر لهم. وقبل ما ندوز ال salon principal مع la réception الدخلة ديال هاد الفيلا غنعطي واحد 5 دقائق وتفهموا علاش خالد واخا ما بغيش، واخا قالوا لي ما دويش، ولكن غندوي معكم ماشي عيب، باش يعرفوا الناس التجارة شنو هي معنى التجارة وشنو هي معنى الثقة اللي تيتعامل بها الانسان وشنو هو التواصل بين ال client ومول المحل. ولكن للاسف ها علاش وقعت ضجه في السوق من خلال التوب، من خلال داك القضية اللي دويت وتكلمت عليها بان خالد اي حاجة تيمشي يجيبها او يبيعها تينافسوا عليها. ولكن للاسف خصكم تردوا بالكم. ولا علاش اخويا الياس ما عرفناش ال client، وما عمري قلتها في حياتي في البيع والشراء، ولكن قسما بالله ما يربحوا. علاش ما يربحوش؟ هل يعقل بان السلعة اللي مؤخرا طلعت واحد السيدة في la page وفي درب عمر وقالت لهم خالد اللي ما بغاش يبيع لنا الثوم واللي ما تيجاوبناش، احنا جبناه 280 درهم، ياك اخويا الياس؟ وشتيها في la page. وقول لي شحال من متر تتشريو من عندك السيد وشحال تيبيع لكم اي واحد، باش تعرفوا واحد القضيه، باش نوصل لكم message بسيط. ما عمر الصالون ديال 30 متر او 35 او 20 تيبيعوا لكم بنص ال métrage، حيت ملي تينقصوا لكم الثمن كونوا على يقين تيزيدوا لكم في الامتار، وانتوما الناس اللي تيبغيو يجيو يشريو ما تعرفوش هادشي. ملي تيحيدكم من ثمن المتر، مثلا صالون 30 متر ويحسبوا لكم هي ب 35 متر، مثلا بسيط، غتزيد لكم 5 المتر، و5 المتر ضربتيها في 300 درهم تتساوي 1500 درهم. هو زاد عليك بلا ما عرفتش. بلا ما عرفتي. هذه هي اللي ما بغيتش نقول ولكن اضطريت نقولها. كون على يقين نتوما اللي تتجيو تشريو الثوب ما تتعرفوا لا rembourrage، ما تتعرفوا باش مخيط، ما تتعرفوا حتى شي حاجه. سولوا على les détails، الخديه شحال تتهز. نعطيكم مثلا الخديه ديال الصغار شحال تيهزو، كاين اللي تيحسب كل خديه بالمتر ديالها شحال فيها، ولكن راه حرام عليكم هادشي. حاولوا ما امكن. شفنا هادشي اخويا. هذه اول حتى انا ما كنتش كنتهضر هادشي، والله ما كنت نعطيكم مثال كنتهضر. بسيط. متر تيعطي ثلاثة ديال les carrés ديال 45 باش تعرفوها. وكاين الله يهدي شي ناس تيحسبوا كل خديه ب 45 سنتيم، يعني كل خديه ب 45 تعادل متر و 35 سنتيم. الا هي تتهز متر تعطيك ثلاثة، يعني متر زاد فيه 35 سنتيم ولا 40 سنتيم، يعني ابسط شيء. ها علاش ينقصوا من الثمن؟ باش يديوكم المتروات، ولكن راه ما يربحوش. انا ما درتهاش بالعاني باش نلونسيها باش تشوفوها، ولكن تنقول لكم ردوا بالكم، البيع والشراء فيه تحرميات. لا ربح معايا ولكن ما ديريش توبي، بيع وشري معايا وربح اللي بغيتي في المتر، ولكن ما ديرياش الامتار ديالي. الا صالون دا فيه 10 متر، صالون كله دا فيه 10 متر كيسوى 250 درهم، هي 2500 درهم، زيد الخياطة، زيد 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 زيد، زيد بزاف ديال الحوايج. خالد ما كانش غيدوي على هادشي، tellement نتوما متابعيني، tellement باغي كيما تيقولوا تهرسوني، ما عندكم ما تهرسوا فيا. خالد من 1983 هو في الميدان التجاري، ملي كانت في عمري اكثر من 12 عام انا في التجاره. من التسعينات كنت في اكبر شركات اللي خدمت معاهم، الله يحفظهم كلهم، الكتانيين لا داعي الاسم ديالهم الله يرحمهم، ولاد بن موسى الله يحفظهم الله يجازيهم بخير، الناس ونعمه الناس والرجوله، واليومين هذا تنتعاملوا معاهم، وشرف لي نتعامل مع الناس الله يحفظهم اللي علمونا ومازال تنتعلموا منهم. هذا هي مقتطف، ما تقطعوش يا الياس، باش 5 يعرفوا دقائق. الناس بان الخبايا اللي واقعه في ميدان التجارة ما كنتش غنطق بها، ولكن جابها علاش نطق بها، حيت ما بغاوش يحشموا، ما بغاوش يساليو من هذا الشيء. لا داعي الاسماء اللي في جنبي، اللي على اليمين، اللي على اليسار، اللي قبالتي، اللي هذا، ولكن الله يسهل على كل واحد. لو حبذ الله تبذل له مجهود وتعطيو لهاد الناس هاد الشيء اللي تشوف قبالتك اخويا الياس، يعطيوهم يشوفوه. يعني ما كيجيش من فراغ هادشي. تبعوا فيا. خالد العبد الضعيف مازال تنتعلم ومازال تنتعلموا كاملين. حاولوا توصلوا لهم داكشي اللي بغاو بلا ما نحلوا الخدادي، بلا ما نحلوا هادشي، حشومه وعا نبقاو نديرو هادشي. بارك علينا اخويا الياس. رسالة واضحه. ثلاثة قل تولوت هادي. عاوتاني وحنا الساعة مازال المباشر ثلاثة قل تولوت. اجي معايا للصالون البلدي. هلا. خرج معايا اخويا الياس. صالون principal. ماذا؟ يس. شتي اخويا الياس علاش متبعين الخليل؟ شتيهم علاش لاصقين في الخليل؟ وفسيكفيهم الله. الله هو السميع العليم. صافي، صدق الله العظيم. الله يحشمنا. امين. يا ربي وفقنا للخير، وفق جميع أمة سيدنا محمد للخير. تنتمنى كل واحد يخدم على راسو، تنتمنى كل واحد يبذل مجهود، تنتمنى كل واحد ما يتكلمش في الاخر. ما عمري جبت شي اسم تيدوي عليا، ديما تندوي بالجمع، ما عمري دويتش على شي واحد بالمفرد، تندوي على الناس كلهم. يعني بالعربية دخلوا سوق راسكم، سيروا بيعوا شيروا على راسكم، خليونا عليكم في الثقة. عندكم خالد تظنوا في البان ديالكم هادشي تديروا ولا تتنافسوا راه غيوقف ونجمع يدي ومشي الناس في الدار، راه ما غنجمعش يدي. لا والو. رزقي الله عز وجل هو اللي تيرزقنا من حيث لا تحتسب. الحمد لله. كل واحد ربي تيرزقو من حيث لا يحتسب. راه كل واحد المحلات متقاده والارزاق الارزاق متفرقه. لا حشمنا. آمين. اجي شوف معايا هاد يا بسم الله. الصالون المغربي. اجي عندي اخويا الياس، الله يحفظك. يا بسم الله. اجي انا غندور. ديك الشوفه اللي كنت شوف شوف باش الشوفه دابا فين كانوا. شوفوا هاد الشيء باش يعرفوا هاد la réception ولا هاد ال sous-sol، باش يعرفوا هاد الناس وهاد la séparation حتى هي اللي درنا séparation. هاد la déco. وشوفوا معايا هاد الشيء. ما شاء الله. ما تسخاش، 3 الصباح وانا مازال تندير بحال ال canard تنغني باش انا وخويا الياس الدار كلهم. ما تيجيش من فراغ بطبيعة الحال. شوف اي ميدان اخويا الياس وكنتي تتبدع فيه كتشاد غتوصل وتجتهد. ما غيمكنش الناس يعيطوا ويدعوا فيك الثقة ويصيفطوا لك الفلوس ويعطوك ديال الدار وتجهز لهم ما كاينش. لا يمكن بتاتا في العمل كما بغى يكون النوع ديالو. ولكن كيلمسوا فينا واحد الثقة الحمد لله. الحمد لله. وانا خلاص النوايج الزربيه النوايج الزربيه تبارك الله، والطبله بالنوايج. شوف شرا تيدوي على راسو. قسما بالله اخويا الياس نعيا نقول لك ولا باغي ندوي ولا باغي نتكلم او نجي على ال rideau. ما شاء الله بهاد حبه ديال الجمال. ما شاء الله لا حشمنا، ولكن شوف يا ربي وفقنا. امين. ولكن دور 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 اجي دور. شوف عاوتاني، شوف لي الجهة الاخرى ما شفتهاش باش نكملوا الصالون. شوف لي على réception، شوف لي على دور تبارك وشوف، خذ لهم مقتطفات وريهم هذا الشيء باش عجبتيني عاوتاني حتى انت جبتي لي كاميرا جديدة تهلاي. شوية الجديد الجديد بطبيعة الحال. خالد ولا الياس ولا الحاج ولا الناس اللي تيخدموا معنا الله يحفظهم. اللي كنسهروا على كنا تنسهروا، وانا كما قلت لكم تنسهروا ما تنكذبوش، ساعة ساعة تنشوفوا في الساعة. حنا مازالين انت رجلينا مازال حفيانه باش يعرفوها، احتراما للناس باش ما نصدمولهمش الصالون ديالهم. ما شاء الله. وهاد الناس اللي تيقولوا راه قال لك ما تخرجش من الدار، طلع الفوق هذيك دارك فرش هذيك اللي عجبك، الله اللي حشمنا يا ربي. الحمد لله. اخر كلام من قل ودل، غنقول لكم واحد القضية وسمحوا لي بزاف اذا طولت عليكم في هذا الفيديو، ولا الظن ديال شي واحد، ولا بغيت نلمس شي واحد، ولا بغيت شي واحد ندوي عليه، خليت يدوي ديما عامة spontané، ما تندير لا ورقة لا حتى شي حاجة. القلب ديالي تيتكلم، والحرية في التعبير في الكلام ما تعلمناهاش، تعلمناها من عند والدينا. الاب ديالنا الله يحفظه هو مهمتنا، الله يعطيهم صحتهم. امين يا رب. اللي عنده شي والدين ميتين الله يرحمهم، واللي عنده شي وليدات الله يحفظهم جميعا. امين يا رب. نقول لكم واحد الكلمة في التالي. انا انسان جد طبيعي باش يعرفوها الناس، وكل عمل تنديرو، كل عمل تنديرو انا فرحان، ما تنديروش مرغوم عليا باش نديرو، واخا كتعب فيه ولكن ديك فرحان. خويا الياس تعرفني ملي تتشوف هادشي كما سولني الحاج. كيفاش فكرتي باش درتي هاد les concepts؟ كيفاش هاد ال concept؟ réception وحده، ستة د les concepts. جينا انا ماشي وياه. وحدة. جينا انا عاقل. وياه. انا انا وياك. كنصور وانت الراس normal. كيدور. خلى الحاج قال لك فين تتباني هادشي ماشي جا هو تنقول. كاين قسما عظما وما نديش الاثم الى ناعس بالليل بعض الاوقات، ملي تنصور النهار الاول الفيديو، الى دماغي تيدور 100,000 درجه في الثانية باش تلقى باش كنعطيكم هاد اللي تنعطيهم. راه ما تيجيش هكذاك، راه ما تيجيش من فراغ، راه تيجي من جديه. راه تنوقف بيدي، راه ما تنمشيش نكلف شي واحد يوقف ليا. ولا يجي يفرش ولا يجي يفرش. وانت الياس راه تيصور كلشي. كلشي جميع موثق. المقتطفات، درنا live في تحت، درنا live هنا. كيشوفوا كلهم بالعين المجرده. وانا قلت لكم قسما بالله الا وقفت رجليا دابا الا تتوزوز، الا تضرني من رجلي من تحت، ولكن ما تنقولش حيت هذا الميدان حب. وشكون اللي حببنا فيه؟ الله يرحمه الحاج محمد اليزري جدنا. الله يرحمه يا ربي. هو اللي ولي حببنا. برحمة الله. وكان مع الوالد ديالي وانا كنت مازال صغير، والحمد لله احنا دابا كما تتشوفوا معنا اجيال تيتعلموا منا الحرفه. غدا من غدا يقولوا واحد السيد سي خالد اللي كان تيدوي علينا بزاف راه هو هذا اللي تيجيب لنا هادشي. الله يحفظكم ويحفظ جميع امه سيدنا محمد. تبارك الله عليكم، امسية سعيده. قبل ما نسير الامسيه نمشيو نديروا لهم واحد الدقيقة يلا تما. أجي. واحد الدقيقة. انا قطعت لكم دقيقه، دقيقه. ما هاد ال concept ما تسالش واحد الدقيقه. كيفاش جا هي؟ شنو كاين هنا؟ واخ، باش تعرفوا واحد القضيه، باش نكملوا ال concept، هاد ال concept باش تعرفوها، en face le salon marocain درنا concept هكذا كما تشوفوا. salon marocain. La table noyer basse. حيت درنا le salon marocain en face تا هو noyer. Le même thème، درنا le menuiserie en monobloc، ما درناش فيه داك les bandes parce que هذا c'est des bouclettes. bouclettes. هذا la toile bouclette حتى هي رطبه وزوينه، يعني تجي في المستوى، ما درناش فيها les bandes. وهاد la baie vitrée اللي تتشوفوا هنا هي اللي تتخرج la cour عندنا، تتخرج على برا باش يعرفوها الناس. فهمتي اخويا الياس؟ ياك تفهمنا؟ ملي تجي لهنا اخويا الياس، en face ديالك باش يشوفوها الناس، le salon. salon marocain. وهذاك le wave اللي تتشوف لهيه l'autre côté عليه باش يعرفوا الناس، en face le wave اللي تيخرج على برا. صافي، شحال على 10 عطيتيني؟ ها شحال على 10؟ بزاف على 10. والله ما سخيت نخرج من هاد الدار. ما شاء الله. بصحة مولاتها. ما شاء الله. بصحة ماليها، بصحة الحريزيين كلهم. الله يحفظهم، الله يوفقهم للخير. كما قلت يا خويا الياس، كملوا، انا كملت معاك. هاد ال coudoir بلا ما ندويو عليها حتى هي. لا، غندويو عليها. يا. اجي. يا. كنا تنديرو un coudoir ديال 3D ولكن في نكهة واحدة اخرى. اليوم حاولنا ما امكن نبدعوا شويه. فكرتينا خويا الياس بعدا اللي خدت. الله يحفظك. حاولنا باش نبدعوا على اساس باش نديروا هاد la face، حاولنا نديروها في la coudoir حتى هي la même، حتى هي 3D. وهذا باش يعرفوا الناس، ما عمر la coudoir تتكون massif، c'est de la TIC او c'est عمارة وتنديروا لها un placage. يكذب عليكم الكذاب يقول لك la coudoir massif، ما عمرها تتمكن. انا راه ما تنكذبش. ما يمكنش تهز. الزواقه اللي تتشوفوا massif، la face massif، هنا ماشي massif. صافي، واضحه. اذا تنتخلصوا في شي حاجة اللي باينة ومعروفه. صافي اخويا الياس، باقي عندك شي حاجه؟ بقى عندي والو. اي واحد عنده بيت، عنده appartement من 60 متر ما فوق، عنده فيلا، الله يحفظهم، الله يسر لهم، خالد راه الاشارة. concept général. من الصباغه الى كانت مصبوغه الله يسخر، كان فيها الضو الله يسخر. يعني concept ملي تنقولوا général، يعني جميع الاشياء تتعلق. ب la déco او بالتجهيز المنزلي الداخلي. اتصل بك. مرحبا بك، انا راه الاشاره صافي لي. نقطة. ورجع. الله يكمل بخير. امين يا رب. الله يحفظ هاد الناس. امين. تبارك الله، ما شاء الله، هادشي زوين. مازال غادي تشوف معنا فيديوهات واحد اخرين. طبيعة الحال. والناس الحمد لله غادي يتواصلوا معنا. شكرا للجاليه المقيمه بالخارج، لا في اوروبا، لا في امريكا، لا في امريكا، لا في كندا. ثاني حاجه، المغاربة الحمد لله اللي قاطنين هنا معنا في المغرب من طنجه للكويره، ما شاء الله مكالمات كثيره، وانا على استعداد. الله يجعلكم تكونوا فين ما بغيتو تكونوا، انا راه الاشاره نديبلاصا عندكم، ولكن ديروا في البال ديالكم خالد راه ما غيمكنش اي شخص، قلتها في الفيديوهات، ونمشي نديبلاصا. راه قلت لكم عاود، بركة ما يعاودها، تتعرف الثمن، تتصيفط l'avance، تنديبلاصا عندك. صافي، واضح. اجعل البركه، واضحه. واضح. خويا الياس، دابا خذ وقتك. طبيعة الحال. صور مع راساتك، وصل لهم هاد الميساجات، حاول ما امكن ما تنقصش من الفيديو وخا طويل شويه، ولكن خالد راه الاشاره. الى ملتقى ان شاء الله. فيديو لاحق. بارك الله عليكم، فيديو واحد اخر ان شاء الله. مع السلامة.